أنا أريد أن أسألك، من المعروف أنه كان أول جلوسه للوعظ في شهر شوال، فهل تذكر لنا شيئا منها؟ صدقت. فعلا كان أول جلوس الشيخ للوعظ والإرشاد في الحلبة البرانية، معروف في شهر شوال سنة 21 و500. جلسته هذه كانت عظيمة يعني للوعظ والإرشاد. انظر إلى هذا الولي الكامل، إلى هذا الفاضل، إلى هذا العالم الذي كان ما شاء الله كان عندما يسأل في مسألة واحدة يأتي لها يعني بمعاني وبتراجم يعني من جميع الجهات، من جميع النواحي، ليست من ناحية واحدة فقط. لله در هذا المجلس التي تجلله البهاء، تجلله الرحمة والهيبة وتحفها الملائكة، مجلس الشيخ عبد القادر الجيلاني. يعني يا بخت من جلس في مجلسه، يا بخت من حضر عنده. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يدركنا مجالسة الصالحين والأولياء. ونحن في هذا الزمن العظيم، الزمن المليء بالفتن والأكدار والمصائب، رزقنا الله سبحانه وتعالى بهذا الشيخ، شيخنا الشيخ أمير أهل السنة الشيخ محمد إلياس عطار القادري حفظه الله تعالى، ومن سلسلته. نعم. مريد. فهذه سلسلة الشيخ عبد القادر، سلسلة الشيخ محمد إلياس العطار القادري. القادري نسبته للشيخ عبد القادر الجيلاني. نعم. هو نسبته في الولاية، ونسبته في العلم، ونسبته في الطريقة، ونسبته في الشريعة، ومأخذه يعني مرجعه إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني بواسطة شيخي الشيخ أحمد رضا خان القادري البريلوي أيضا الهندي. فنرجع إلى موضوع عن الشيخ عبد القادر الجيلاني. لما قدم الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه إلى بغداد، لقي جماعة من أعيان وزهاد الزمان. وكان لأبي سعيد المخرمي مدرسة بباب الأزج، في منطقة تسمى باب الأزج، ففوضت إلى سيدنا الشيخ عبد القادر. يعني هذه المدرسة فوضت إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني، سبحان الله. فتكلم فيها الشيخ عبد القادر الجيلاني على الناس بلسان الوعظ والتذكير، وظهر له كرامات وصيت وقبول، حتى ضاقت المدرسة بالزحام. من شدة الزحام ضاقت هذه المدرسة، ومن شدة الزحام كان يجلس الشيخ عبد القادر الجيلاني للناس عند السنور مستندا إلى باب الرباط. هناك منطقة كان يستند الشيخ فيها على باب الرباط على الطريق، ثم وسعت بما أضيف إليها من الأمكنة التي حولها، وبذل الأغنياء في عمارتها أموالهم، وعمل الفقراء فيها بأنفسهم. تكملت هذه المدرسة هذه يعني عندما أتى الشيخ كانت مدرسة صغيرة، فضاقت هذه المدرسة من كثرة الزحام، من كثرة لجوء الطلاب العلم إلى هذا الشيخ ما شاء الله، وكي يستمعون إلى الوعظ والإرشاد. فأخذ الأثرياء وأصحاب الأموال وأصحاب الخير أخذوا في بنايتها وفي توسيعها، حتى كملت بناية هذه المدرسة في سنة 28 و500 للهجرة، حتى أصبحت يعني صارت هذه المدرسة منسوبة إليها. وتصدر لها للتدريس والفتوى والوعظ الشيخ عبد القادر الجيلاني، تصدر عليها للتدريس والفتوى والوعظ، واجتمع عنده بها من العلماء والصلحاء، فحملوا عنه وسمعوا عنه، يعني فحملوا عن الشيخ عبد القادر الجيلاني وسمعوا منه، وانتهت إليه تربية المريدين بالعراق، واختلفت الألسن ببدائع أوصافه، فمن واصف له بذي البيانين، ومن داع له بإمام الفريقين والطريقين. انظر إلى الأوصاف التي وصفوها للشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه. هذه القصة التي ذكرتها وردت في قلائد الجواهر. أيضا ذكر الشيخ أحمد بن أبي الحسن الرفاعي في علم الإمام من يستطيع وصف الإمام الشيخ عبد القادر، يعني من يستطيع في وصف مناقبه الشيخ عبد القادر الجيلاني، ومن يبلغ مبلغه، يعني من يستطيع أن يبلغ مبلغ ذلك الرجل. كان بحر الشريعة، كان بحر الشريعة عن يمينه، وبحر الحقيقة عن يساره. انظر إلى هذا الوصف العظيم الجميل. ومن أيهما شاء، من أيهما، هذا قول الشيخ أحمد الرفاعي، يقول ذلك الرجل كان بحر الشريعة عن يمينه، وبحر الحقيقة عن يساره، من أيهما شاء اغترف، لا ثاني له في وقته هنا. انظر إلى هذا الوصف العظيم. هناك شيء يعني يقول عن مدرسته وكان يدرس
وازدهام الناس ما شاء جاء الله. في بالي كان في سفر إلى بغداد فكان صغيرا ما شاء الله. وطاب على يديه 60 رجلا من المنحرفين من شريعة الله سبحانه وتعالى، السارقون قطاع الطريق، هم طابوا عليه. كان لا يدرس وكان لا يعلم، كان صغيرا يسافر، فعندما جلس على كرسي التدريس فكيف كان مكانه وكيف كان هدايته منه إلى الله سبحانه وتعالى. صدقت ما شاء الله. أنا أضيف عليك هذه الأبيات التي ذكرها الشيخ عبد القادر الجيلاني، أبيات عظيمة ما شاء الله في قصيدته معروف. يقول الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا بعلومه نحن والإسلام والمسلمين والمستمعين والمشاهدين، يقول: درست العلم حتى صرت قطبا. انظر الشيخ عبد القادر الجيلاني يقول: درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي. ما شاء الله. انظر، نلت السعد من مولى الموالي. يقول عن هؤلاء الناس، يقول عن ذلك الناس الذي هو كان يراهم دائما في مجالس اللهو والطرب وهذه المجالس، يقول: رجال خيموا في حي ليلى ونالوا في الهوى أقصى منالي، رجال في النهار ليوث غاب، ليوث الغابة، ورهبان إذا جن الليالي، رجال في هواجرهم صيام وصوت عويلهم في الليل عالي، أنا شيخ المشايخ حزت علما بآداب وحلم واتصال. انظر إلى كلام الشيخ عبد القادر الجيلاني، انظر إلى هذه النقاط العظيمة. يقول: أنا شيخ المشايخ حزت علما بآداب وحلم واتصال.